حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله. اللهم أجرني من النار. سبحان الله وبحمده. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله. اللهم أجرني من النار. سبحان الله وبحمده. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله. اللهم أجرني من النار. سبحان الله وبحمده. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله. اللهم أجرني من النار. سبحان الله وبحمده. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله. اللهم أجرني من النار. سبحان الله وبحمده. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله. اللهم أجرني من النار. سبحان الله وبحمده. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله. اللهم أجرني من النار. سبحان الله وبحمده. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله. اللهم أجرني من النار. سبحان الله وبحمده. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله. اللهم أجرني من النار. سبحان الله وبحمده. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله. اللهم أجرني من النار. سبحان الله وبحمده. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله. اللهم أجرني من النار. سبحان الله وبحمده. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله. اللهم أجرني من النار. سبحان الله وبحمده. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله. اللهم أجرني من النار. سبحان الله وبحمده. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله. اللهم أجرني من النار. سبحان الله وبحمده. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله. اللهم أجرني من النار. سبحان الله وبحمده. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله. اللهم أجرني من النار. سبحان الله وبحمده. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله. اللهم أجرني من النار. سبحان الله وبحمده. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله. اللهم أجرني من النار. سبحان الله وبحمده. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله. اللهم أجرني من النار. سبحان الله وبحمده. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله. اللهم أجرني من النار. سبحان الله وبحمده. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله. اللهم أجرني من النار. سبحان الله وبحمده. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله. اللهم أجرني من النار. سبحان الله وبحمده. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله. اللهم أجرني من النار. سبحان الله وبحمده. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله.
اللهم أجرني من النار سبحان الله وبحمده حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله اللهم أجرني من النار سبحان الله وبحمده حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله اللهم أجرني من النار سبحان الله وبحمده حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله اللهم أجرني من النار سبحان الله وبحمده حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله اللهم أجرني من النار سبحان الله وبحمده حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله اللهم أجرني من النار سبحان الله وبحمده حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله اللهم أجرني من النار سبحان الله وبحمده حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله اللهم أجرني من النار سبحان الله وبحمده حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله اللهم أجرني من النار سبحان الله وبحمده حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله اللهم أجرني من النار سبحان الله وبحمده